السلام عليكم، أسعد الله مساءكم. معكم دكتور عبد اللطيف شحاتة، استشاري طب الأطفال وحديث الولادة، ودي قناة صحة أطفال العرب. السعال الديكي عدوى بكتيرية بميكروب يسمى بورديتيلا السعال الديكي أو بورديتيلا بيرتاسيس. بينتقل من المريض أثناء ما بيكح ويدخل جهاز تنفسي لأي واحد صغير أو كبير موجود في المكان. بيبدأ الأول على مدى أسبوع رشح وسخونة، أعراض الإنفلونزا العادية وأعراض نزلة البرد. بعد أسبوع تبدأ الكحة تزيد، عبارة عن سعال حاد سطحي متقطع لا يمكن السيطرة عليه. نوبة هذا السعال تنتهي بشهقة، الطفل يشهق شهقة طويلة تقطع النفس، وينتهي بصوت يشبه صوت صياح الديك. عشان كده بيسمى السعال الديكي، بسبب هذه الخصلة المميزة أو بسبب هذه الصورة المميزة لهذا النوع من السعال، إنه بينتهي السعال المتقطع الحاد بشهقة طويلة. ممكن أي حد يتخيل إن روح الطفل هتطلع مع الشهقة دي، وبتكون كمان مصحوبة بزرقة أو حمرة في الوجه، احمرار الوجه أو زرقة، وقد تنتهي بالقيء. ممكن يجي بصورة تانية، ممكن يجي على هيئة سعال متقطع وحاد ومتواصل تصعب السيطرة عليه. ممكن تنتهي بحالة انهيار، وممكن تنتهي بحالة صعوبة في التنفس أو توقف التنفس. الصوت اللي هنسمعه ده صوت السعال الديكي. نوبات شديدة من الكحة تصيب الطفل، تنتهي بشهقة عميقة، ثم زرقة أو احمرار في الوجه، ثم قيء وإخراج بلغم ثقيل. بيصيب أكثر من 40 مليون شخص بالعام، فلازم عناية دقيقة خاصة أطفال الرضع. بينتقل عن طريق الرذاذ، يخرج من فم المريض وينتقل لأي سواء بالكحة أو بالعطس، ويدخل في فم أي شخص على بعد مترين. الميكروب المسبب لسعال الديكي بورديتيلا بيرتاسيس تفرز 4 أنواع من السموم بتدمر خلايا الغشاء المخاطي المبطن للجهاز التنفسي، وكذلك بتخرج إفرازات مخاطية ثقيلة بتردم الخملات المبطنة للغشاء المخاطي بتاع الجهاز التنفسي، فبتشيل الحركة. شايفين قد ايه الخلايا والافرازات مغطيه الخملات بتاعت الجهاز التنفسي. الحمد لله ان في تطعيم، يعني الاطفال بياخدوا تطعيم ضد هذا النوع من الكحه ضمن التطعيم الثلاثي المسمى DPT، ودي الحقنه اللي بتتاخد عند الشهر الثاني من العمر من ولاده الطفل، الشهر الثاني والرابع والسادس، وعند 1.5 سنة وعند 4 سنين. ولكن طبعا عند فشوة هذا المرض أو عند وجوده ينبغي أن تؤخذ بعد ذلك جرعات تنشيطية، لأن التطعيم بيضعف. أثر هذا التطعيم الثلاثي ممكن يضعف مع الوقت، بل يوصى أن الحامل تأخذ هذا التطعيم عند فشو السعال الديكي ما بين الأسبوع 27 و 37. اللي يميز السعال الديكي إذا جاء بغير الصورة النموذجية اللي هي فيها الشهقة، يعني إذا جه السعال الديكي على هيئة كحة متقطعة بس ومتواصلة ومرهقة، اللي يميزه عن الحساسية أو الربو إن ما بيكونش قبل كده في تاريخ للحساسية في هذا الطفل. الطفل ده قبل كده كان كويس، وبعدين فجأة جاله أعراض البرد والإنفلونزا، وبعد أسبوع بدأ يكح كحة متواصلة، فما فيش تاريخ للحساسية. الحاجة التانية إن صدره في الغالب ما بيكونش فيه تزيئة، التزيئة المميزة للحساسية والربو ما بتكونش موجودة فيه، لأنها كحة سطحية بسبب تراكم
المخاط الثقيل في مجال التنفس في الشعب الهوائية، فالهواء ما يدخلش، الهواء ما يوصلش للرئتين، وعشان كده ممكن الطفل ده يكون عرضة للفشل التنفسي. لازم دايما نحط في احتمالنا لما نلاقي طفل بيكح كتير ان يكون الطفل ده بيعاني من السعال الديكي، وان مجرى التنفس عرضة ان ينسد، فمنستناش. كمان الطفل مع السعال الديكي بيبقى غير قادر على الاكل او الشرب، فلازم نحذر من الجفاف. لازم نركب له كانولا ونديله المحاليل زي ما قلنا المرة اللي فاتت في حالات الكحة عموما. اي طفل بيكح ومش قادر ياكل او يشرب لازم نكون جاهزين نركب له كانولا ونديله محاليل، ونخلي بالنا من انه يدخل في جفاف. كذلك لازم يكون قريب منا الاكسجين، عشان لو حصلت اي زرقة في شفايف الطفل او في لسانه ان احنا نديله اكسجين. بالنسبة للتغذية، التغذية لابد تكون وجبات صحية وصغيرة، لأن الطفل بيكون فيه قيء من شدة الكحة، فلازم تكون وجبات صغيرة، ما نملاش معدته عشان ما يرجعش ويشرق كمان من كتر الترجيع. علاج حالة السعال الديكي بأن احنا نحافظ على الطفل من الجفاف، الأكسجين يكون قريب منا، بياخد مضاد حيوي أزيثروميسين من 10 أيام إلى أسبوعين. كمان أي حد ملازم لهذا الطفل أو يكون قريب منه ياخد كذلك نفس المضاد الحيوي ده للوقاية، لأن المناعة من السعال الديكي اللي بيكتسبها الأطفال بسبب التطعيم الثلاثي بتكون ضعفت، ولذلك فالمراهق والبالغ عرضة أن يحصل فيه السعال الديكي. كذلك لازم يكون عندنا معامل توقع عالي للسعال الديكي، عشان ما يفضلش الطفل يكح كتير أيام كتيرة وإحنا مش عارفين سبب الكحة دي إيه. بكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وأذكر الأصدقاء بأنهم يشوفوا الفيديو ويشاركوه مع أحبابهم وأصدقائهم، واللي ما اشتركش في القناة يشترك، واللي عنده أي اقتراح أو سؤال بيكتبه في التعليقات. ونشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.